أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا هو العزيز الغفور. الذي خلق السبع السماوات من طباق ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فتور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلنا رجوما للشياطين أعتدنا لهم عذاب السعير. للذين كفروا بربهم عذاب جهنم بئس المصير. إذا ألقوا في سامه لا شيكا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيهم فوج سألهم خزنتهم لم يأتكم نذير قالوا بل قد جاءنا فكذبنا قلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا تكذبون.